دونك السلام عليكم. في هذا الفيديو جديد ديال يكون تيرموديناميك. دونك هذا الفيديو غادي يكون تيرموديناميك بالنسبه، ها هي هنايا تيرموديناميك بالنسبه للناس ديال اس ام بي اس 3. دونك هذا غادي يكون تيرموديناميك جوج. غادي نشوفوا شنو كاين في التيرموديناميك جوج. غادي دونك التيرموديناميك جوج غادي اغلبيه غادي نركزوا على من بعد ما شفنا في التيرموديناميك واحد البروميير برينسيپ دوزيام برينسيپ، ولكن مازال ما جاوبنا على لا كيسيون اللي هي شنو هو لو سونس مثلا ديفولوشن ديال واحد رياكسيون. مثلا عندي واحد رياكسيون ا بلس بي عطاتني سي بلس تي، مازال ما لقينا لا كيسيون اللي كتقول لي شنو هو لو سونس ديال هاد الرياكسيون، واش من ا بلس بي ل سي بلس دي ولا من سي بلس دي ل ا بلس بي. دونك اللي غادي يجاوبني على لو سونس دو رياكسيون مثلا ديال واحد لا رياكسيون شيميك، سونس دو رياكسيون شيميك هي تيرموديناميك جوج. دونك نبداو بجينيراليتي. دونك شابتر واحد يكون على الجينيراليتي. شنو كنعرفوا في التيرموديناميك؟ كنعرفوا بان اي سيستيم بور ديفينير واحد السيستيم شنو كنديروا. دونك اي سيستيم باش نديفيني السيستيم خصني نديفيني لي باروا ديالو، يعني الحدود ديالو فين كيبدا وفين كيتسالى. يعني الا ديفينيت لي باروا ديالو راني كنديفيني اوتوماتيكمون شنو هو الميليو اكستيريور وشنو هو لو سيستيم ديالك. دونك لو سيستيم اي ليكستيريور كنعرفوا بان لو سيستيم مع ليكستيريور كي échanger l'énergie ولا لا ماتيير ولا اي لا ماتيير. كنقول بان لو سيستيم اي فيرمي. دونك هاد لي نوسيون كاملين ديجا شفتوهم فايتكم شفتوهم. الا كانت دلتا ام ايكال زيرو يعني لا ماس il y a pas d'échange de masse, pas donc delta m est égal pas d'échange de masse. يعني le système ما كيشونجيش la masse مع le milieu extérieur. دونك هذا هو لا نوسيون ديال سيستيم فيرمي. كنعرفوا بان الانرجي كاينين دو تيب دينيرجي. كنهضروا على لو تيب انرجي ميكانيك اللي هي لو طرافاي، والانرجي تيرميك اللي هي الانرجي تيرميك. الا كانت كيو ايكال زيرو كنقول بان ما عنديش ليشونج دينيرجي تيرميك. وشنو كنقول في هذه الحاله؟ كنقول بان لو سيستيم مالو ايتا دياباتيك. دونك ادياباتيك هادشي راه غير لي رابيل اللي مازال ما عرف هادشي، راه درت كور على هادشي ديال الترموديناميك واحد. دونك ادياباتيك الا كانت كيو ايشونجي ايت ايغال ا زيرو. المهم بعدا ما تنساوش تخليونا شي جيم وشي ابوني في هاد الفيديو هذا اللي عجبكم بيان سور. لي échanges قلنا دينيرجي او بيان دو لا ماتيير انتر لو سيستيم اي ليكستيريور. دونك شنو كيعطيني؟ دونك ليشونج او ليشونج ديال الانرجي ديال لا ماتيير هو اللي كيعطيني ليفوليسيون ديال السيستيم. الا ما كانش عندي ايشونج ما غاديش يكون ايفوليسيون. دونك ايفوليسيون شنو معنات ايفوليسيون؟ d'un système راها équivalente هي l'échange d'énergie et de matière. ok. دونك هذه هي اللي كتديفيني ليفولوشن ديال السيستيم. كنعرفوا بان لو سيستيم سوبي دي ترانسفورماسيون ما بين واحد ليطا انيسيال لواحد ليطا فينال. هي هذه انيسيال لواحد ليطا فينال. maintenant c'est l'état initial et l'état final sont des états d'équilibre. الا كانوا بجوجهم état d'équilibre شنو كنقول بان لو سيستيم ينيفولي با، ما كايناش ايفولوشن الا كانوا بجوجهم état d'équilibre. دونك في هذه الحاله كنسميو لا ترانسفورماسيون مالها irréversible. دونك الا كانت l'énergie initiale et l'état initial et l'état final sont des états d'équilibre شنو كنقولوا؟ le système n'évolue pas. ou كنقول la transformation لا بلاتي هنا راه هذه ديفينيسيون، هذه ديفينيسيون واحده اخرى. هنا كنقول بان la transformation le système n'évolue pas. نديفينيو دابا une transformation اللي هي réversible. شنو كنعرفوا une transformation réversible هي اللي كانت les entre état initial et état final sont des états d'équilibre. شنو معناتها؟ مثلا عندي واحد لو سيستيم
باش ندوز هذه هي ليطا انيسيال. غنطلق مثلا من هذا ليطا انيسيال. ليطا انيسيال مثلا نعتبر هذا هو السيستيم ديالي غاز، وهنا عندي واحد البيستون. اوكي غادي ندوز مثلا ليطا اللي من بعد هذه، مازال وصلت ليطا فين غادي نهبط شويه لا بريسيون. يعني مثلا غادي ندير غير حجره، واحد الحجره هنايا، نحط واحد الحجره دو ماس صغيره بزاف، يعني هذا البيستون غادي يهبط شويه. نزيد شنو ندير؟ نزيد عاوتاني نزيد جوج حجرات دابا. حنا غاديين يعني شنو كتلاحظوا مثلا كان هذا لو سيستيم فيه بي و في ديفيني بار دو فاريابل اللي هما بي في. هنا تكون عندي مثلا بلوس ديت بي و في بلوس ديت في، يعني واحد الاخر صغيره بزاف، واحد الفارياسيون صغيره بزاف. حتى هنايا نيت وانا غادي حتى نوصل ليطا فينال، حتى نوصل مثلا ليطا فينال. دونك هادي بليزيور ايتا، اون انفينيتي ديال لي ايتا. انا حطيت مثلا حجر صغارين، عاد نلقى مثلا بي فينال في فينال. دونك شنو كنلاحظوا هنا؟ كنلاحظوا بان هذه كتسمى هذه هي ليطا فينال. يعني باش ندوز من ليطا فينال ليطا انيسيال ليطا فينال دزت باغ اون انفينيتي او لا بليزيور اون انفينيتي d'état d'équilibre. علاش هادو ايتا ديكيليبر؟ قلت لكم باش كندوز من بي ل في. مثلا الا بغيت نرجع باللوري، واش عندي الحق؟ يمكن لي نرجع باللوري، يمكن لي نرجع باللوري ونلقى البي انيسيال و في انيسيال. خصني شنو ندير؟ نبقى نحيد عاوتاني حجره بوحده، حجره بحجره، حتى نلقى. علاش؟ حيت هادو دي زيتا ديكيليبر. شنو معنى ايتا ديكيليبر؟ يعني يمكن لي نمشي هكا، يمكن لي نرجع هكا، مكاينش مشكل. دونك هاد لي زيتا كيتسماو، هادي كتسمى ترانسفورماسيون ريفيرسيبل. العكس ديالها بيان سور هي ترانسفورماسيون ما عرفتش واش هضروا هنايا. دونك لا ترانسفورماسيون irréversible الا كانت عندي اونتر ليتا انيسيال و ليتا فينال سون دي زيتا ديكيليبر. وكتسمى اوسي اون ترانسفورماسيون اللي هي كازي ستاتيك. Maintenant d'abord on va il y a de la transformation rapide يعني بالزربه entre les états initial et l'état final. ويعني ما بين les états initial et les états final ما كاينش دي زيتا ديكيليبر. نديرو مثال، هاد لا ترانسفورماسيون كتسمى ايرفيرسيبل. مثلا عندي هذا هو لو سيستيم ديالي، هذه هي ليطا انيسيال، هذا هو لو سيستيم ديالي، ومن لو سيستيم ديالي هو هذا الغاز اللي لداخل، وهذا هو واحد البيستون، هذا واحد البيستون سد عليه. مثلا شنو غادي ندير باش نوصل ليطا فينال؟ هي هذه. اوكي غادي نضغط عليه. شنو غادي ندير؟ غنحط عليه واحد الحجره كبيره، نحط واحد الحجره كبيره ضغطيه. دونك شنو كتلاحظوا؟ ما بين بي انيسيال و في انيسيال دزت نيشان البي فينال و في فينال، ما كاينينش لي زيتا ديكيليبر. ماشي بحال ديس كنلف حجره بحجره حجره بحجره حتى وصلت ليطا فينال. هنا لحت نيشان حجره مثلا دو ماس ال. يعني هاد لي فاريابل بي و في مالهم شنو وقع لهم؟ وقع لهم ان شونجمون بروسك يعني رابيد. في هذه الحاله كنقول بان لا ترانسفورماسيون est réversible. Une transformation liée est réversible. Ok. Donc هذا هو الفرق ما بين les transformations réversibles و les transformations irréversibles. دونك هادشي كما قلت مازال غير في داكشي اللي قريتو. l'état d'un système كنعرفو بان l'état ديال السيستيم d'un système il est défini par des grandeurs physiques اللي هما des grandeurs اللي هما macroscopiques ou mesurables بحال la température, la pression, le volume. هادو كيتسماو les variables d'état. دونك فاش نقول لك une variable d'état راه هما لي grandeurs macroscopiques اللي غادي ديفيني به السيستيم، وهما اللي بحال اللي قلتي هما لا كارت ديدونتيتي ديال السيستيم، هما اللي غادي يعرفوك السيستيم. انطلاقا منهم غادي تجبد لي الانرجي وتجبد اي حاجه على السيستيم بغيتيها، تجبد لونطروبي، تجبد كلشي. دونك هادو كيتسموا لي فاريابل ديتا. ولا غولاسيون اللي كتجمع بيناتهم، لا غولاسيون فيزيك اللي كتجمع بين لي فاريابل ديتا شنو كتسمى؟ كتسمى نسميوها ايكواسيون ديتا. اوكي دونك هادشي اللي نشرح لكم هنايا. دونك لا غولاسيون ما بين les variables d'état كتسمى une équation d'état.
Par exemple, bien sûr, équation des gaz parfait, PV est égal à NRT. يعني هذه يمكن نكتبها PV ناقص NRT est égal à 0 وهذه نسميها F ديالاش une fonction ديال P و V و T خلاص هاد NR constant دونك بلا ما نزيدها est égal à 0. دونك هذه كتسمى une équation d'état. دونك نتلاقاو الفيديو الثاني. تشاو تشاو.